السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذا ماشي أنا بصح، هذا أنا معدل بالذكاء الاصطناعي، هذا أنا بصح، ولكن هذه ماشي بصح، هذه واحد ذكاء اصطناعي، واحد الصورة، واحد الشخصية ديال واحد العائلة، فتاة معدلة بالذكاء الاصطناعي، سمات راسها كنزة ليلي، ما عرفناش واش عدل الراجل ولا المرأة، ومسميه راسها في الانستغرام First Moroccan Virtual Soul، يعني اول روح افتراضية مغربية. استغفر الله، سميت راسها روح. المشكل هو ان الفيديوهات ديالها يعني بحال اللي هي ديال بصح، بحال انسانه. والمشكلة التعاليق كاين اللي ما عرفش بانها راه غير ذكاء اصطناعي، والتعاليق يعني الله يستر والسلام، رغم انها هي راه هي دايرة هنا بان هي راه معروفة ذكاء اصطناعي. واكثر من هذا، هي واحد النهار قالت لهم غادي نحيد السبنيه، ذكاء اصطناعي، قالت لهم غادي نحيد الفولار، وقالوا لها لا تينا هيدا حسن، الناس تشبتوا بها انها ذكاء اصطناعي تبقى بالسبنيه. فعملت لهم واحد اللعيبة، جابت واحد التصويره اخرى غادي نوريكم، جابت خلقت يعني ذكاء اصطناعي اخرى او لا اخر، وسماتها اختها، هي سميتها كنزه ليلي، وجابت اختها اللي سماتها زينة ليلي، وخدامه مع كلشي virtual، كلشي اصطناعي. هنا قدمتها للناس، كتقول للناس سلام، هذه اختي الصغيرة، كي جاتكم كتشبه لي ولا لا؟ وكل واحد شنو بدا كيقول لها على حسب الراس ديالو. اختها بطبيعة الحال نقولوا عندها افكار اخرى، عندها اختها ال contraire ديالها، اختها كما كتشوفوا هنايا يعني غير محجبة، كتعيش بطريقة اخرى مختلفة عليها شوية، ولكن بجوج بهم الموضة. ها هي اختها، وهنا راهي دايرة، ها انت شخصية مطوره بالذكاء الاصطناعي، ولكن شوف كتبان اقرب للواقع. هنايا في المتحف، هنايا كتفطر ولا ما عرفتش كتعمل، هنايا في الفيراري. فالصراحه الواحد خصو يرد البال بزاف شنو اللي كيشوف في مواقع التواصل الاجتماعي. انتم هنايا بالفيديو كاع، مهم هنايا انت يعني قريبه بزاف من الواقع. هذه اختها هي بطبيعة الحال استمرت بالسبنيه ديالها، كتمشي تشجع المنتخب المغربي، كتمشي نشاون. خصكم تدخلوا للموقع ديالها، ويعني غادي غتشوفوا شي حاجة اللي ما عرفناش فين ماشيين بالحق. المهم هنا ناس الشمال خليو تعليق، واش انتي روبو جيتي مزيونه العائلة كتحمق، يعني رد البال الرجال، ما تبقاوش تسيبوا على الالات الله يرضى عليكم. هادشي زيونات يا سلام. المهم آلة كيعمل الدعاية لراسو ولا لراسها، هذا اللي خلق هادشي. ولكن تجربه فريدة من نوعها، سمعنا بزاف ديال الذكاء الاصطناعي غربي، ولكن ها هي هنايا هي واختها، ولكن ما عمرنا شفنا شي حاجة يعني من صنع مغربي. فها هي عندكم هنايا. شنو بان لكم في هادشي؟